هذا طلع على البيت الثاني، جاي على البيت الثاني. الله يوفقهم ان شاء الله يقدروا اولاده. الله يوفق شو عمل فينا امبارح. شو هي الضربة؟ وين اجت هي الضربة؟ من الجيش. لا. لا شو بلشوا يضربوا، قال بلا سبب، بلا سبب يعني، وبلشوا يضربوا يعني عشوائي. الزبداني قصائف 22/6.